نتائج علامات أو نتائج جدول حضور وغياب العمال أو الطلاب، وهي مشابهة لنتائج العلامات، لكن مثالنا الآن أن الموظفين في يوم معين له غياب، له دوام، له مرض. إذا أحببنا أن نعرف من تاريخ معين إلى تاريخ معين الموظف الذي اسمه كم مرة له غياب، كم مرة له دوام، كم مرة له مرض. العلاقة مفصلة. الآن سوف نلاحظ أنه عندما نختار تاريخ من 6 إلى 7 بما معناه هذا الجدول هو الذي يعطينا النتائج، بما معناه أن الموظف جورج لنفترض أنه من 6 إلى 7 له دوام واحد وله غياب واحد. أما عندما نغير ونضيف أيام قبل وأيام بعد نلاحظ أن جورج أخذ هذا اللقب كله الذي هو يحتوي على غياب 2 ودوام 2، لا يوجد مرض. فإذا هنا القائمة تم تصميمها عن طريق التحقق من الصحة، هنا أيضا تحقق من الصحة، هنا أيضا تحقق من الصحة. أما هذه الخلايا تم تصميم هذه الدالة التي هي مقسمة إلى ماتش القسم الأول، وثم مقسمة إلى إندكس القسم الثاني، ثم مقسمة إلى ناتج الإندكس مع الماتش ضربت مع ناتج المقارنة بالتواريخ. فإذا القسم الأول، القسم الثاني، القسم الثالث هو أننا نقارن أن B7 هل هي أكبر أو تساوي المجال من B1 ل E1 لنلاحظ التاريخ الذي سجل هل هو أكبر أو يساوي هذا المجال. ناتج يضرب مع إندكس وماتش. وأيضا يوجد ناتج آخر أننا نقارن الB7 قرنت، الآن B6 نقول أنها أصغر أو تساوي ما هو موجود من B1 إلى E1. لنفكر مع بعض أيها السادة المبرمجين. نحن عندما طلبنا الماتش، نلاحظ الماتش علاقتها بسيطة، تقول أن ما هو سجل بالB9 لأنه اسم الموظف أين هو موجود في المجال من A2 ل A4، هذا هو المجال من A2 إلى A4. نلاحظ عندما نعطي F9 يقول إنه موجود في أول المجال. هذا الناتج إذا تم دمجه مع الإندكس التي تقول أنا لدي مجال من B2 إلى E4، من B2 إلى E4 هذا المجال كله. أين هي نتائج الأول أي السطر الأول؟ نلاحظ الإندكس تعطينا بالF9 نتائج السطر الأول الذي هي غين ميم غين ميم غين. فإذا الماتش والإندكس، الماتش تعطينا رقم السطر والإندكس تعطينا البيانات. ما هو المهم هنا؟ لنلاحظ أن الإندكس عندما أعطت البيانات تم دمجها وتم إرفاقها مع مساواة، وبذلك نقول هل الإندكس التي هي موجودة هنا تساوي D9؟ لنلاحظ ما هو D9. D9 هو الضاد، وهنا نطلب B2 بهذه السطر، وهنا نطلب B7، وبذلك نقول كم مرة
بهذا الاستدراج كم مرة يوجد ضاد. إذا طلبنا الF9 نلاحظ نتائج كلها فولس، بما معناه أنه لا يوجد لدينا ضاد بنتائج الإندكس، لأننا عندما نتذكر أن نتائج الإندكس كانت غير ميم غير ميم، وبذلك عندما نقارنها مع ما موجود في D9 يظهر لا يوجد شيء، فولس. نحن نستفيد الآن من هذا الفولس، لأن عملية الضرب سوف تضرب مع فولس ترو، وهنا سوف تضرب مع فولس ترو، ونتائج الفولس ترو والفولس ترو تعطينا الرقم، لأن إشارة الناقص ناقص تعطي نتائج فولس ترو فولس ترو فولس ترو. أما عندما تعطى الإشارة، لنلاحظ الآن، نلاحظ أنها أعطت النتائج، وهذه الإشارة تساعدنا في معرفة الناتج النهائي الذي هو الصفر. لنعود ونشرح منذ البداية. الماتش تعطينا رقم الصف، والإندكس مع هذا المجال الذي هو من B2 إلى E4، هذا المجال يعطينا استدراج السطل المعين الذي هو السطل الأول. أما عملية الضرب الموجودة هنا وعملية الضرب الموجودة هنا نحن يضرب أن الB7 هل هي أكبر أو تساوي هذه التواريخ؟ لنلاحظ الF9 ماذا نستفيد من هذا المجال، إنه يعطينا أيضا true بما معناه أن الرقم المسجل بالB7 متوافق مع كل هذا المجال. وعندما نقول الB6 هل هو متوافق مع المجال أيضا، نلاحظ أنه أعطانا نتيجة أنه متوافق مع كل هذا المجال. وإذا طلبنا من الإندكس أن تعطينا النتائج، نلاحظ أنها تقول أنها متوافقة مع كل هذا المجال. فإذا هنا true ضرب true نتيجة معروفة أنها true، لكن ضل false فإذا أعطت للكل false. وبذلك إذا أحببنا أن نعرف true ضرب true تعطي النتيجة 1 1 1. أما 1 ضرب 0 يعطى الصفر، وبذلك نحصل على أنه الناتج صفر. ليست العلاقة معقدة، لكننا سوف نفهم أنه يجب أن نقارن بين التواريخ إذا كانت محدد فيها الكل. إذا تم اختيار تاريخ غير محدد تحصل على الفولس، وعندما يكون هنا فولس وهنا فولس بما معناه الناتج الموجود هنا يتجاهل. الغين الذي إذا تم اختيار 6 إلى 7 من 6 إلى 7، وبذلك الغين هنا أصبح 1 لأنه هنا متوافق. الغين موجودة هنا بالإندكس. نلاحظ الآن الغين موجودة في الإندكس، لكنها لا تظهر لأنها غير متوافقة. حسب التواريخ يتم تجاهل القبل والبعد، يتم أخذ فقط الوسط. لماذا؟ لأن هنا التوافق هنا
الغين موجود في الأول وفي الثالث، لكن عندما نطلب التوافق هنا نلاحظ أنه غير متوافق مع الآخر، فإذا الآخر سوف نتجاهله. إذا كانت true سوف نتجاهله، يعني سوف نلاحظ الخيار الأول سوف نتجاهله لأن التاريخ الأول هو غير متوافق. نلاحظ أن أخذ false، فإذا false ضرب true false، والناتج ضرب true أيضا false، فإذا تم تجاهل هذه الخانة. هنا نحصل فقط على true ضرب true، true ضرب true، false true، فإذا حصلنا على true واحدة فقط. وبذلك عندما نطلب هنا F9 نحصل فقط على واحد. ضروري وجود التاريخ الأول وضروري وجود التاريخ الثاني. طبعا المثال يكون أبسط إذا لم يكن فيه تاريخ، لكن تم وضع هذا التاريخ، ونشكر الجهة التي تم وضع الفيديو من قبلها، وتم تعديله بالطريقة المناسبة لكي يتم الشرح أفضل من قبلنا. التاريخ الأول والتاريخ الثاني ضروري، أما الاندكس والماتش إنها هي التي تعطينا البيانات، لكن لا نستدلج كل البيانات، على حسب التواريخ نختصر البيانات. واستفدنا من عملية الضرب بين القسم الأول والقسم الثاني والقسم الثالث، لأن إذا الكل true نحصل على النتيجة، وإذا إحداها false يتم تجاهل النتيجة في هذه الخانة. نرجو أن يكون الشرح كافيا ووافيا. أتمنى التوفيق للجميع. البرنامج سهل جدا، يرجى تطبيقه لدراسة صحته والاستفادة منه. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد.